اهلا بيكم بفيديو جديد. معاكم اسلام مندو. في الفيديو دوت هعلمك ازاي تشتري جهاز للالعاب القويه والبرامج الجرافيك بارخص سعر في مصر. يلا بينا. دلوقتي احنا معانا مثلا 3000 ونص او 4000 عايزين نشتري بيهم جهاز عشان نقدر نلعب عليه او نشتغل عليه. نعمل ايه؟ اول حاجة هنروح سوق المستعمل او سوق الكمبيوتر، عشان احنا طبعا بالفلوس دي مش هنقدر نجيب جديد، فاحنا هنجيب مستعمل. تمام؟ فهننزل سوق الكمبيوتر نسأل عن الاجهزة الاستعمال خارج. اجهزة الاستعمال خارج ديت هديك معلومة بسيطة عنها بسرعة. الاجهزة دي بتبقى مستخدمة لمدة سنتين 3، بعد كده الاجانب بيجمعوها او الشركه بتجمعها وبتبدا تنزل في كونتينر على مصر، ويبدا التجار يشتروها من الكونتينر، او مش عارف الموضوع بالظبط بيمشي ازاي، بس هو ده اللي بيحصل. انت بقى بتروح السوق للتاجر دوت بيبقى عنده اجهزه استعمال كتير قوي، تلاقيه مرصصهم كده، فانت بقى هتروح تشتري منه جهاز مستعمل جيل تالت. هيبقى جيل تالت دوت كور اي 5. بلاش تشتري جيل تالت كور اي 3، بلاش تشتري جيل تاني اي بكل انواعه. جيل تاني فكك منه خالص، ما تبصلهوش. احنا هنركز دلوقتي على الجيل تالت كور اي 5. الكيسه دي بتبقى جايه من بره بروسيسور كور اي 5 جيل تالت، رامات 4 جيجا، هارد 500. اولا الكيسه ديت بتبقى عامله 1800 2000 جنيه في الحدود ديت حسب التاجر. الكيسه ديت بقى مش هتدينا الاداء اللي احنا عايزينه، فهنضيف حاجتين. اول حاجه نزود لها الرامات، تاني حاجه نحط لها كارت شاشه. تمام؟ هنشوف بقى الرامات بتاعتنا اللي هي هنضيفها ال 4 جيجا عشان يبقوا 8 جيجا. دي بتبقى عامله في حدود من 250 ل 300 جنيه او 350 برضو حسب التاجر وحسب هي مستعمله قد ايه وحالتها وهكذا يعني ونوعها وكده. طبعا اشترينا الرامات بتاعتنا واشترينا الكيسه واشترينا الرامات، فاضل كارت الشاشه. ركز معايا قوي في كارت الشاشه. انا هرجح عليك 3 انواع من كروت الشاشه. اول كارت تي اكس 750 تي اي، والكارت دوت كويس قوي. الالعاب اللي بتشتغل له هيخليها لك تشتغل ميديوم كويس جدا، والكارت دوت ولا وحش قوي ولا حلو قوي. الكارت ده بيبقى عامل في حدود 1000 جنيه ل 1000 ونص، من 1000 جنيه ل 1000 ونص. الكارت ده كويس. في انواع منه بتبقى محتاجه باور اعلى من 300 واط، وفي انواع منه تانية بتبقى مش محتاجه. نيجي على تاني كارت شاشه وهو الجي تي اكس 1050 تي اي، والكارت ده محترم جدا وانا شخصيا بستخدمه. اهو انا بستخدم الجي تي اكس 1050 تي اي، انا مستخدمه، والكارت دوت محترم جدا. الالعاب اللي كانت بتشتغل عندي ميديم بقت تشتغل على الهاي. طبعا الفرق ما بينه وما بين الجي تي اكس 750، الالعاب اللي بتشتغل على 750 تي اي ميديم هتشتغل على 1050 تي اي هاي. تمام؟ وطبعا سعره اعلى، سعره بيبقى 2000 ل 2000 ونص، بس هو طبعا مش هتلاقيه ب 2000، هتلاقيها لو لقيت ب 2000 فهتلاقيها مستعمله كتير قوي. بتبقى في حدود من 2000 ونص وانت ايه طالع. ده مستعمل. جديده بتبقى عامله 3300 3400 حسب التاجر. تالت كارت وهو من شركه اي ام دي الار اكس 570. الكارت دوت اعلى من الجي تي اكس 750 تي اي والجي تي اكس 1050 تي اي، وارخص من الجي تي اكس 1050 تي اي. الكارت دوت جميل قوي، بس فيه مشكلتين وارخص منهم. هو الكارت عامل 1000 من 1800 ل 2200 2300 في الحدود دي. الكارت فيه مشكلتين. اول حاجه ان هو بيسخن بسرعه، وده بيعمل معاك دروب في بي اس وانت بتلعب، يعني بيحصل فريمات بتقع وتلاقي اللعبه اتهنجت واشتغلت تاني. وتاني مشكله ان هو بيبقى محتاج باور اعلى من 300. طبعا انا شايف ان الجي تي اكس 1050 تي اي كويس قوي ان هو مش محتاج باور ومش بيسخن، لكن انا رجحت عليك كلهم. لو انت عندك تبريد كويس فانت ممكن تتجنب نقطة ان هو بيسخن، وهو سعره كويس قوي. خلينا اديك ملاحظة صغيرة قوي، اللي هي ان لو انت بتشتري الكيسة بلاش تشتري الكيسات اللي هي الصغيرة،
طبعا في انواع كتير قوي من الكيسات نازله، ديل واتش بي وكيسات تانية، انواع تانية انا مش فاكرها قوي. في منها الصغير وفي منها الكبير، تمام. فانا افضل انك تجيب كيسه كبيره، لان ده هيفرق معاك قوي، لان في احجام كروت شاشه كبيره، فطبعا مش هتيجي في الكيسه الصغيره، فيبقى عندك انت مشكله كده. لازم تلاقي لها نفس الكارت بس يبقى صغير، او يعني تلاقي لها كارت مناسب او في نفس الفئه الكارت دوت بس يبقى صغير. فهتعاني لو انت جبت كيسه صغيره، هتحجمك انت. والتبريد في الكيسات الصغيره بحس ان هو مش قوي يعني. المهم افضل يعني انك تجيب كيسه كبيره. والكيسات الصغيره فيها عيب خطير قوي محدش يعرف، ان الباور بتاعك لو باظ فانت بتعاني عقبال ما تجيب باور تاني. ولو التاجر بيبقى صعب قوي ان هو يفك لك باور من كيسه تانية يديهولك، فدي مشكله عويصه يعني، مشكله رخمه جدا. لكن الكيسه الكبيره بيبقى فيها باور العادي، اللي هو لو باظ او حصل مشكله وحبيت تغيره فانت ممكن تغيره بسهوله جدا. احب الم لكم بقى الموضوع واختصره لكم في كلمتين باختصار كده. احنا معانا 3000 ونص او 4000 عايزين نجيب بيهم جهاز نلعب عليه او نشتغل عليه. هننزل عند التاجر نشتري منه جهاز استعمال خارج، كور اي 5 جيل ثالث، رامات 4 جيجا، وبعد كده هنزود عليهم حاجتين، الكارت الشاشه والرامات. هنشتري رامات وبعد كده هنروح نختار من 3 كروت الشاشه اللي انا طرحتهم عليكم، وبتشوف المناسب ليك وهتحطه على الكيسه ديت. كده بقت الرامات 8 وكارت شاشه هيبقى محترم، وهتقدر تشغل معاك الالعاب اللي انت عايزها والبرامج اللي انت محتاجها. طبعا التجميعه دي مش هتعدي 3000 ونص 4. لو انت استفدت من الفيديو دوت او هتعمل اللي انا قلت لك عليه، او حاسس ان انا وفرت عليك مجهود او تفكير او كده، يا ريت تعمل لايك وتسيب تعليقك تحت لو عندك اي تعليق على الفيديو، اخطاء او تقترح عليا حاجه او عندك مشكله في الجهاز او اي حاجه، فانا هرد عليك على طول. ويا ريت تشترك في القناه، ولو الفيديو عجبك لازم تشترك في القناه. وشكرا جدا على مشاهده الفيديو، واحب اختم الفيديو بكلمه لا اله الا الله.